5 حيوانات صغيرة لكنها أخطر مما تتخيل. 1. البعوضة، تنقل أمراض قاتلة رغم حجمها الصغير. إن قنديل البحر الصندوقي، لدغته قاتلة خلال دقائق. 3. الذبابة التسي تسي، تنشر مرض النوم القاتل في أفريقيا. 4. الأخطبوط ذو الحلقات الزرقاء، حجمه صغير وسمه يقتل إنسانا خلال دقائق. 5. النحلة الإفريقية، تهاجم بأعداد كبيرة وتسبب وفيات. لا تنسوا اللايك والاشتراك لمزيد من الحقائق المدهشة.